السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا استفدتوا من المقاطع السابقة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في ديوركم. أول حاجة دونك هنا غادي نمشيو نشوفوا لي تكنيك ديال لي زانتيغرال سامبل. مع أول تكنيك غنشوفوا هذا. هنا عندنا لانتيغراسيون باغ بارتي ممتاز، هي مكاملة بالأجزاء. دونك هنا غنمشيو غنشوفوا واحد تيوريم. هنا قال لك عندنا واحد يو في سواء يو في vers R. Donc هنا هاد الانترفال هذا كاين في R. دونك هنا دو فونكسيون دو كلاس سي R. دونك كلاس سي R كما شفتوهم في S1. دي كلاس سي 1 يعني هنا غتكون ديريفابل سور هاد الانترفال I دو R. الوغ اون شباب إلا بغينا نحسبو I فور في بريم، لا ديريفي ديال هاد هي I بريم فور في بلس I فور في بريم. صافي. إلا بغيت نجبد أنا هادي من هاد الكتابة هادي، بغيت غير هاد الكتابة هادي. دونك هنا يو بريم فور في اش كتساوي؟ غدوز هادي غتقول لي هي يو فور في بريم موان اي في بريم. صافي متفقين. دونك هنا الشباب إلا جيت دخلت لانتيغرال هنا، دخلت لانتيغرال هنا، دخلت لانتيغرال. دونك هنا بطبيعة الحال غيكون عندي دي دو اكس. صافي. إلا كنا خدامين بطبيعة بالفاريابل إكس. دونك هنا الشباب عندي هذا الانتيغرال، هنا الانتيغرال، هنا عندي لا ديريفي مع الانتيغرال. دونك كيمشي. دونك هنا اش غيبقى عندي؟ كاين كتابة أخرى غتبقى عندي هنا إي بريم فوا في ديال إكس بطبيعة الحال. هنا هذا صغير أقوى صغير باش نبين لكم هنا عندنا الضرب ماشي مشكل. دونك هنا غتبقى عندي إي فوا في موان الانتيغرال ديال في بريم ديال اكس. دونك هنا الشباب هذه هي الانتيغراسيون باغ بارتي اللي شفتو في البكالوريا. سيبوزون هاد اي خديناه هو ا، يعني خديناه هو ا. دونك هنا غيولي عندي الانتيغرال ا بي الانتيغرال ا لبي. وهنا تولي عندي دايرها فونكسيون هي بريميتيف هنا من ا لبي. صافي. دونك هذه هي الانتيغراسيون باغ بارتي. انطلقنا غير من الاشتقاق ديال جوج ديال الدوال وبقينا الانتيغراسيون باغ بارتي. الاهم كلشي دابا كيعرف الانتيغراسيون باغ بارتي، ولكن الاهم هو لي زيكزيرسيس كيفاش غادي نتعاملوا معاه. عندنا ليكزيرسيس الاول حاولوا تاخذوه عندكم الله يعطي عليكم، غادي نبدا ندير التصحيح وغادي نحاولوا نمسحوا بعض الاجزاء. دونك عندنا هنا 5 ديال لي زانتيغرال، خذوهم ومن بعد عاد نشوفوا التصحيح غير باش تستافدوا. غنبداو مع اول انتيغرال. شوفوا اول انتيغرال. هنا الشباب عندنا هنا إيغال انتيغرال 1 ln دو إكس. دونك ln دو إكس ميمكنش تحدد بريميتيف ديريكت، ضروري خاصك دوز بالانتيغراسيون باغ بارتي راكم شفتوها في البكالوريا. دونك هذا مثال بسيط عاد باش غندوزو لواحد الامثله. هنا شنو كنجي ندير؟ كنخدم باش يو في كنخدم اي او في. كيف كتشوفوا هنا عندي اي بريم فور في، هنا عندي واحد، هنا عندي واحد في الامام، يعني اي بريم راه هي اكس. صافي غتولي هي اكس بريم، اكس بريم و ln دو اكس ديال اكس. دونك هنا اون بوزي واحد بي، هنا تكون اي بريم، هنا تكون في بريم، هنا تكون صافي. دونك هنا عندي بي. بحال القضيه كنتو كديروها في الباك كتخدمو البيس. هادي غير تقريب ماشي كنستعملها، يعني دابا راكم كتعرفوا شنو هي ارك طونجونت، ارك سينيس، ارك كوسينيس. دونك هذه غير تقنيه كنستخدموها، ولكن من بعد غنشوفوا شونجمون فاريابل كيولي الامور ساهله. دونك تابعوا معايا. هنا شنو عندي اكس بريم. دونك راه واضحه. الا اعتبرت انا اكس باللي راه هي حدوديه، دونك هذه راه بولينوم، اكس راه بولينوم حدوديه. هنا شنو غادي ندير؟ غادي شنو غنختار؟ واش نختار لين ولا اكس؟
لا نختار الان. علاش؟ حيت هادي ديال الان خابئه، هادي ديال بي دو اكس اونينون، هادي ديال ليكسبونسيال، وهادي ديال سينيس وكوسينيس صافي، وهادي ديال ارك سينيس ارك كوسينيس ارك طونجونت. نتمنى يكون واضح. دونك هنا شنو غادي نختار؟ غنختار الان دو اكس. هادي الان دو اكس البريم بطبيعه الحال هنايا اش غتولي عندي؟ غتولي عندي هي 1 سور اكس. في بريم هنايا شنو غادي نختار؟ غنختار وهنا شنو غتولي البريميتيف ديال هي اكس صافي. متفقين؟ نتمنى يكون واضح. دونك هنا خدمنا غير هاد القضيه، سواء اي بريم فوا في سواء في بريم فوا اي، ديما غير كيتغيروا لي فونكسيون بطبيعه الحال. نتمنى يكون واضح. دونك هنا شنو كندير عندي واحد في الان دو اكس هو الانتيغرال اي ان. دونك اي ان هو الانتيغرال ديال الواحد ديال الان دو اكس ديال اكس. هذا سيدي قالك شنو كيساوي، غير نوضعوه هنايا. دونك اش كيساوي؟ كيساوي هو هادي في هادي اكس فوا الان دو اكس كنديرو ا بي واحد موان الانتيغرال اكس فوا 1 سور اكس دي دو اكس من ا بي من واحد دو صافي. دونك اكس غتمشي مع اكس لا صحا غتبقى لينا دي دو اكس. دونك هنا نرجعو هنا الا بغينا نكالكيليو هادو او فوا الان دو او. دونك هي موان الان دو واحد زيرو زيرو في واحد زيرو. دونك هنا غتبقى عندي هاد الموان هي هادي الانتيغرال ديال دي دو اكس. دونك هنا الانتيغرال ديال دي دو اكس اكيد هنا عندي واحد بريميتيف ديال واحد تخي بيان هي اكس اكس اونطر واحد او. دونك هنا غتبقى عندي اكس اونطر واحد او هي او ناقص او ناقص واحد صافي. متفقين؟ دونك إلا نشرنا هادشي نشرب هنا ناقص او زائد واحد صافي. دونك هنا الانتيغرال شحال غيعطيني؟ بي ان غيعطيني واحد. نتمنى يكون واضح كيفاش وضعت هنايا، نتمنى يكون واضح هاد الانتيغراسيون بار بارتي. دابا غنمشيو نديرو اي دو صافي، غنمشيو نديرو اي دو. غنمسحو السبوره من طبيعة الحال هذا باش نرجع. الشباب غادي نمشيو نشوفو اي دو، نتمنى تكونوا خرجتوهم. دونك هنا اون اي دو ايكال الانتيغرال ان كاري سينوس ديال لن دو اكس دي دو اكس. الله يعطيكم الصحة. ضروري غادي نبوزي باش نحسبو غير باش ما نديروش اخطاء فقط. اي دو اكس اي بريم دو اكس في بريم دو اكس في دو اكس صافي. دونك هنا ما غنخدموش هاد القضيه ديال ار بي اس صافي. دونك هنا غادي نمشيو غنخدمو ديريكت عندنا السينيس الين دو اكس. هنا غادي نوضعو السينيس الين دو اكس من هاد النوع ديال السينيس جي دو اكس ولا كوسينيس جي دو اكس خاصنا نوضعو هو الاول صافي. سينيس الين دو اكس صافي. متفقين؟ دونك هنا خاصني البريم. اول حاجه غنشرح لكم تقدروا تسيتو على سينيس جي دو اكس بريم ما هو الا جي بريم دو اكس فوا سينيس بريم ديال جي دو اكس صافي. دونك سينيس بريم تري بيان و كوسينيس. دونك هنا غتبقى عندي جي دو اكس فوا كوسينيس ديال اش؟ ديال جي دو اكس صافي. غنكالكيليو هاد لا ديريفي هنايا عاد باش نحطو النتيجه. دونك هنا سينيس ديال الان دو اكس بريم هو الان بريم دو اكس الشقاق ديال السينيس مباشره هو الكوسينيس ديال الان دو اكس صافي. دونك الشقاق ديال الان دو اكس هو 1 سور اكس. انا غتبقى ليا كوسينيس الان دو اكس على اكس. دونك نتمنى يكون واضح. هذا كومبوزي ديال دو فونكسيون صافي. سينوس او جي دو اكس صافي. متفقين شباب؟ دونك هنا غنحط النتيجه.
هنا عندي الكوسينيس ديال اش؟ ديال ln دو اكس ديفيزي بوا ديفيزي اكس. هنا شنو عندي؟ عندي ان البريميتيف ديال ان، البريميتيف ديال ان هي اكس. تخيل دونك هنا غادي نكملو. نتمنى يكون واضح. مرحبا بجميع الاسئله. كان شي سؤال خليوه في لاباج تحيكو. دونك نواصل. هنا اش غيولي عندي؟ غيولي عندي اي 2 نديرو ديريكت دو اي 2 اش غيساوي لي؟ غيساوي لي بريميتيف هادي اكس فوا سينيس ديال اش؟ ديال ln دو اكس اونطر هذا وهذا اونطر ان او كاري صافي موا لانتيغرال مناش لانتيغرال من واحد او كاري ديال اكس فوا الكوس ln دو اكس على اكس. دونك هنا من واحد او كاري اكس فوا الكوس ديال ln دو اكس على اكس ديال اكس. دونك كلشي غنعرف بلي اكس ممتاز غنمشي مع اكس غنمشي ممتازا. دونك هنا اش غيبقى عندي؟ غيبقى عندي إلا عوضت هنا غتولي عندي او كاري سينيس ln ديال او كاري صافي ناقص هنا ln ديال واحد شحال؟ ln ديال واحد واخا نعوضو واحد سينيس كنبغي نوضح لكم لا اقل ولا اكثر. ln ديال واحد شحال؟ صفر صافي ln ديال واحد صفر. غتبقى عندي السينيس ديال صفر. السينيس ديال صفر شحال؟ ممتاز هو صفر. دونك هنايا غيبقى عندي موان لانتيغرال من ان او كاري كوس ln دو اكس دي دو اكس. دونك هذا ولا عندي واحد لانتيغرال اخر من نوع واحد كوسينيس فوسط منه واحد ln صافي. دونك هنا اش خصني ندير؟ خاصني نمشي لهاد الانتيغرال هذا تا هو اي سيدي ونديرو ليه لانتيغراسيون باغ بارتي. دونك هنا كيف كتشوفوا السينيس ديال زيرو مشى عند الله. علاش هنا درت السينيس ديال زيرو؟ حيت عندي هنا واحد والان ديال واحد هو زيرو والسينيس ديال زيرو هو زيرو. دونك هذا مشى. اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا او كاري سينيس هاد جوج غتهبط هنا غتولي جوج في ln دو او شحال؟ هو واحد. دونك هنا غتبقى عندي او كاري سينيس ديال جوج هادي اي 2 ناقص هاد الانتيغرال هذا غنسميه انا جي صافي. هاد الانتيغرال غنسميه انا جي صافي. غنبوزي جي بحيث هاد جي افيك جي اش يساوي واحد او كاري كوس ديال ln دو اكس ديال اكس صافي. تنكالكيلي هذا نشوف شحال كيساوي عاد واش غنبلاصي هنا صافي بنفس الطريقه. دونك نمشيو نكالكيليو هنا اش غادي نديرو؟ غنديرو اون بوز واحد بي هنا غتكون عندي بي بريم هنا واحد بي بريم وهنا واحد بي. دونك هنا الشباب غيكون عندي كوس ديال ln دو اكس لا ديريفي ln دو اكس هو 1 سور اكس لا ديريفي ديال الكوسينيس موان سينيس ديال ln دو اكس. دونك هنا في بريم هي 1 هنا عطينا اكس بريميتيف ديال 1 هي اكس. دونك هنا هاد الجي هذا هاد الجي اش غيساوي ليا؟ غيساوي ليا جي اش غيساوي ليا؟ غيساوي ليا بريم تيف ديال هادشي نحيدو هادي ماشي ln كوسينيس ديال ln دو اكس. بيان اونطر هذا وهذا ممتاز. اونطر واحد او كاري موان وهنا عندي واحد الموان. بيان تولي بليس هنا تولي الانتيغرال ديال اكس فوا 1 سور اكس سينيس ديال ln دو اكس. بيان من واحد او كاري صافي صافي. دونك تابعوا معايا كيف كتشوفوا هاد الانتيغرال هذا فيه شويه ديال الخدمه. هنا عندي لانتيغراسيون باغ بارتي دو فو. الا كان عندي هاد النوع هذا غيكون عندي لانتيغراسيون
لانتيغراسيون بار بارتي دو فوا. صافي عندنا النوع واحد اخر. دونك تابعوا معايا. اكس مشات مع اكس. هاد الانتيغرال هذا شنو هو؟ ممتاز. هو إيدو. صافي هو إيدو. يعني هنا جي شحال ساوى ليا؟ جي شحال ساوى ليا هادشي نعوضو كاي الكوسينيس هنا ان ديال كاري هي جوج ان ديال هي جوج غتبقى هنا جوج. صافي حساب راكم عارفين كيفاش تحسبوه. دونك هنا موان واحد الكوس ان ديال واحد زيرو كوس ديال زيرو تخي بيان واحد. دونك هنا غتبقى عندي موان زيرو بليس اي دو. صافي متفقين؟ نتمنى ميكونش واضح. غادي نمشيو نكملو هنايا. غنحيد هادشي. دونك هنا الشباب اي دو شنو غيولي يساوي؟ غيساوي ليا هادشي كاري سينيس تخي بيان سينيس ديال 2 موان جي رجع واحد موان او كاري كوس ديال 2 الموان مع الموان سي بليس. فين متفقين الشباب؟ نتمنى يكون واضح. دونك هاد الايدو تخي بيان هاد الايدو غنجيبوهم شحال غيولي جوج ايدو يساوي كاري سينيس ديال جوج ناقص كاري كوسينيس ديال جوج ناقص 1. دونك انا شنو دابا؟ يعطيك الصحة باغي ايدو غنهبط شوف شحال دونك ايدو يعني هنا فينالمون شغنلقاو كاري سينيس ديال جوج ناقص كاري كوسينيس ديال جوج واحد. هادشي كامل هنا. صافي نتمنى شباب يكون واضح. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لانتيغراسيون بار بارتي. المهم هنا لانتيغراسيون بار بارتي كتشوفوا ملي كيكون عندي السينيس ديال ال ولا الكوسينيس ديال ال ولا ديال شي فونكسيون كيف ما كانت كندير لانتيغراسيون دو فوا. صافي متفقين؟ واحد القضيه ا4 و 5 حيدوا بهم الملل الله يرضي عليكم في هذا الوقت ديال الفراغ. حاولوا تخدموا. نتمنى تكونوا فهمتوا ونتمنى تشوفوا لاباج تحكوا مع غادي نحط فيها الكوريكسيون ديال هاد دوز انتيغرال. صافي نتمنى لكم التوفيق. نتمنى تشاركوا المقطع مع الاصدقاء ديالكم. بالتوفيق. مع السلامه.